اخر اخبار زربان خفان. كاين شي نوع ديال الانسان ما يدخلش سوق راسو، ما عرفت علاش. ما عليا ما بيا، مشيت تغديت هنا في واحد البلاصة هنا في اكادير، تغديت. وصل وقت هذا نصلي الظهر، لابسها شوف لابس واحد الشورت فات الركبة، واحد الشورت فات الركبة. هاد الشورت كنت انا في القدام وهذاك السيد كان فورايا، انا ما شفتوش هذيك الساعة. شباب ملي تيصلي ما تيديهاش اشنو كاين في الجامع. صليت اربعة ركعات ديالي ديال الظهر وخرجت شوية، واحد السيد طيعت عليا وفلان وفلان وفلان، انا ما تعرفوش علاش ما قلبتش. قال لي واحد السيد، تكون واحد السيد عيط عليك، هو فوق تعيط عليك. درت انا بحال هكا، قلت السلام عليكم، قال السلام. قلت له نعم اخويا، شحال الخطا اخويا، وما تغلط لك مع شي واحد. قال لي لا، بغيت نصلح لك واحد الخطا درتيه في الصلاة ديالك. قلت ليه انا واش انت تتصلي ولا حاضي اللي داخل ولا اللي خارج ولا حاضي حتى انا؟ قال لي اسمع شنو نقول لك. قلت له اسمع، يلا ساعة انت نسمع. قال لي ما داز الصلاة، ما دازش ديك الصلاة. قلت له علاش؟ قال لي لبست الشورت. قلت له اخويا الشورت هابط الركبة. خدام معايا عقلي باش تشوف شنو قلت ليه، ماشي قمعته ولا شي حاجة، ماشي سبيتو ولا عايرتو. قلت له حنا دابا ثلاثة الناس، الامام في القدام وجوج ورايا، انا واحد السيد في اللور ديال الامام. قلت له شحال هادو؟ قال لي ثلاثة. قلت له والدور شحال من ركعة بيصلي بينا؟ قال لي صلي بكم اربعة. قال لي هاكا كنا متفقين دابا. قال لي، قلت له دابا حنا صلينا جوج ركعات وقفنا، شحال من ركعة بقاو؟ بقاو جوج ركعات. شوية شو هاد السيد، قلت له واحد السيد دانا، قلت له شوية هذاك الامام خسر ليه اللوضو. قلت له حنا ثلاثة في اللور، جر الامام واحد بيكمل بينا الصلاة، بقاو ليه هذاك السيد اربعة اللي جر، وحنا بقاو لينا جوج. شحال بيصلي بينا؟ قال لي يصلي بكم ستة. قلت له كيفاش يدير ليا يصلي بينا حنا ستة؟ قال لي يصلي اربعة ديالو وجوج ديالكم نتوما هي ستة. قلت له انا لا، قلت له يصلي اربعة نيت، وقيته بيصلي جوج ركعات حنا نسلمو ويكمل هو جوج بقى. قال لي عندك الحق. قال لي صافي اسمح لي. لا واحد نوصل ليه هذا ال message، ما يحضيش الانسان اللي داخل في الجامع تيشوف هذا شوف هذا. الا دخلتي لبيت الله سبحانه وتعالى ماشي تكون حاضي هذا وحاضي هذا. ال message تاع الناس ديال الحضايه ما بقوش يحضيو.